يا جماعة الخير، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. راهي 5:30 تاع الصباح، ما خلينا تفكرها ربي، ماتت عندها عامين 2 ans. هذه اللي خرجت بها العام اللي فات، يعني خسارة كبيرة، خسارة كبيرة. عام كامل راح، تعب تاع كامل العام راح. إيه معليش، يخلف علينا ربي إن شاء الله، معليش.